ماني قادرة نط من الشباك، خاف من الأماكن العالية، بس ما قدامي غير هذا الخيار. إذا ما نطيت من هون فوراً، مين يلي رح ينقذ ماما وخالتي راكي؟ الخزانة فاضية، بتكون فضتها قصدا لحتى ما استخدم الثياب اللي فيها وانزل، مشان ما نط من هذا الشباك. ايه أنا قدام غرفة بريتا، راح خلي عيني عليها. شو بدي ساوي هلا؟ هاي مسجلة شغالة، فيها شريط، أكيد بقدر سجل صوتي فيها، وبعد ما نط من الشباك بشغلها لحتى يفكروني هون. لما يسمعوا صوتي بقلب الغرفة ما رح يدوروا علي، وشيرلين هيك بيطمن بالها إني لساتني هون. وهلا صار فيني أطلع لحتى أنقذ ماما وخالتي راكي. هاي فكرة منيحة. افتحولي، طلعولي من هون بقى، بترجاكم افتحوا لي الباب، بدي اطلع من هون، بترجاكم افتحوا الباب، افتحوه. لك راسي رح ينفجر من ورا صوتها، ما عاد تسكت بقى وتخلصني. بترجاكم طلعوا لي من هون، افتحوا لي الباب، بترجاكم خلوني اطلع من هون، بترجاكم افتحوا لي الباب. شو؟ كيف صارت هلا؟ معلم عم تصرخ، ما عم تسكت، عم تصرخ وتضرب على الباب. عن جد أنا وجعني راسي منها. استنى واسمع. افتحوا لي الباب، خلوني اروح لعند أمي، بدي أشوفها. يلا افتحوا لي الباب. أمي. وهلا لازم أتأكد. طالعوني، بترجاكم طالعوني من هون وخلوني أروح. افتحوا لي الباب، بترجاكم افتحوا لي الباب. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.